بين الموالي. فقلت للسائل اقتابلوا بحالي وادخلوا أنتم رجالي وهم واشربوا وأنتم جنودي فساقي القوم بالباء ملالي. شربتم فضلتي من بعد سكري ولا نلتم علوي واتصالي. مقامكم العلا جمع ولكن مقامي فوقكم ما زال عاليا في حضرة التكريم وحدي يصرفني وحسب ذو الجلال. أنا الباقي واشحب كل شيخ ومن ذا في الرجال أعطي مثالي كساني خلة بتراج نظمي وتوجني بتيجان الكمال. وأطلعني على سر قديم وقلدني وعداني السؤال. وولاني على الأقطاب جمعا فهم نافذ في كل حال. فلو ألقيت سري في بحار لصار الكل غورا في الزبال. ولو ألقيت سري في جبال لدكت واختفت بين الرمال. ولو ألقيت سري فوق ميت ولو ألقيت السر فوق نار لخامدت فانطفت من سر حالي. ولو ألقيت السر فوق بيت لقام بقدرة المولى تعالي. وما منها شهور مملوك تمر وتنقضي إلا أتالي. وتخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني فاكسر عن جدالي. مريدي همتك واشتر وغني وافعل ما تشاء فالاسم علي. مريدي لا تخف الله ربي أعطاني رفعة نلت المنال. دخولي في السماء والأرض دقت وشاء السعادة قد بدالي. بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد صفالي. نظرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصالي. درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعادة من مولى الموالي. فمن في أولياء الله مثلي ومن في العلم والتصريف حالي. رجالي في واجدهم سيام في ظلم الليالي كاللعل وكل ولي له قدم. وإني على قدم النبي بدر الكمال نبي حاشمي مكي حجابي. هو جد به نلت الموالي. مريد لا تخف واشم فإني عدو قاتل عند القتال. أنا الجلي وحي الدين لقبي وعلمي على رأس الجبال. أنا الحسني والمهدى مقامي وقدامي على عنق الرجال. وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمال. تقبلني ولا ترد سؤالي. أغثني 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 سيدي انظر بحالي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معلم الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. صلوا على الحبيب. أيام إن شاء الله.